عشبة خارقة تساعد في تفتيت حصوات الكلى والمرارة، وتساهم في إنقاص الوزن، تعالج نزلات البرد والإنفلونزا والسعال، كما أنها تنظم مستويات السكر في الجسم. هي بذور الريحان، فهي تعمل أيضا على تحسين الهضم وتعالج الإمساك. تساعد بذور الريحان على تهدئة حرقة المعدة، وتساهم في تخفيف الالتهابات في الجسم، بالإضافة إلى أنها تحتوي على تركيز عال من مضادات الأكسدة التي تحسن صحة البشرة وتحفز نمو خلايا جديدة.